مرحبا، أنا نهلة. كونوا معي ومع الأولاد الصغار ببرنامج غيمة مطر. في كل حلقة غنية جديدة، قصة جديدة وفكرة جديدة. خليكم معنا. هي سيف ليش رميت الوسخ في البحر؟ السلة بعيدي، يلا اشوف الشغلي. لا الشغلي إذا واحد بده يرمي كيس هون وهون بتصير بحمة زبدة. أنا معها حق، ما أنا أول واحد، ما أنا متعودين نلتزم كتير. صحيح، يمكن خلال تربيتنا بالبيت والمدرسة ما كتير تم التأكيد على موضوع النظافة. معك حق. بالرغم نحن مسلمين والإسلام حط كتير على النظافة من خلال القرآن والسنة. قال رسول الله النظافة من الإيمان. مو بس الإسلام يا يمان، كل الأديان السماوية كانت تؤكد على موضوع النظافة نظرا لأهميته. أوف، كل هالشيء لأنه رميت كيس البطاطا بالمدرسة؟ ليش بعتبر الموضوع بسيط؟ التكفير عن غلطي رح ننظم يوم نظافة بالمدرسة. حلو كتير، نعمل تنظيفة كويسة للمدرسة، بس شرط الكل طلاب والمعلمين. وموافقين نحن يا يمان. شايفين المدرسة صارت ما أحلاها بعد التنظيف ولا صارت بتشهي أكثر على العلم؟ أنسي لازم ما يقتصر موضوع النظافة على المدرسة، لازم تهتم بنظافتها الشخصية. أنت رائعة يا ملاك. نعم، يجب الاهتمام بلباسنا ونظافة أسناننا وأظافرنا وشعرنا. وأنسي لا تنسي دفاترنا وبيتنا. أنا برتب تختي وخزانتي وألعابي كل يوم. ولا تنسوا الحي والشارع لأنه قلنا حصة فيهم. وما بس لازم ما نرمي الأوساخ، لازم نساهم في توعية الجميع بأهمية النظافة. شكرا لكم جميعا. لن أرمي الأوساخ مطلقا في الأرض، وسيبقى شعاري دائما النظافة عنوان الحضارة. أيتها البطة هل أنت بخير؟ الحمام هناك فاذهبي على الفور. لا أريد أن أترك الباب. هيا بسرعة إلى الحمام، لا تخرجي قبل الانتهاء، لن يفوتك المرح والتسلية. بعد أن تنتهي لا تنسي غسل اليدين، اذهبي والعبي مع الأصدقاء. سيد سمكة هل أنت بخير؟ الحمام هناك فاذهب على الفور. انسجمت في اللعب ونسيت. هيا بسرعة إلى الحمام، لا تخرج قبل الانتهاء، لن يفوتك المرح والتسلية. بعد أن تنتهي لا تنسى غسل اليدين، اذهب والعب مع الأصدقاء. ما بكم يا صغار هل تتبرون؟ إن حصرتموها سوف تتبللون. هيا بسرعة إلى الحمام، لا تخرجوا قبل الانتهاء، لن يفوتكم المرح والتسلية. بعد أن تنتهوا لا تنسوا غسل اليدين، اذهبوا والعبوا مع الأصدقاء. انتظرونا في الحلقة القادمة. إلى اللقاء.